والحمد لله، صلاة وسلاما على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، مع هذا المخلوق العجيب من مخلوقات رب العالمين، هذا البحر يتضح فيه لكل عبد متدبر ظهور آثار رحمة الله جل وعلا، وكذلك ظهور آثار عظمته وجلاله جل وعلا. ففي هذا البحر العجيب من آثار رحمة الله أن الله سخر لنا فيه مأكولات بجميع أنواع الأسماك المختلفة، وفيه الحلي والزينة، وفيه السفر يسافر عليه العباد للتجارة والتنقل من بلد إلى بلد. قال جل في علاه: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وكذلك في هذا البحر ترى من آثار عظمة الله وجلاله، فانظر إلى سعته وإلى قوته وإلى عظمته. إنه خلق من مخلوقات الله، ولو شاء الله لجعله في لحظة جندا من جنود الهلاك على العباد، كما ورد أن هذا البحر يستأذن ربه كل ليلة ليهلك العباد، ولكن الله يمنعه عنهم ويرده عنهم برحمته جل وعلا. لذا ترى أخي في الله في هذا البحر أثر من آثار اسم الله ذي الجلال والإكرام. ذي الجلال أي ذي العظمة والسلطان، فانظر إلى قوة البحر وسعته، وكذلك ذي الإكرام ذي الإنعام والتفضل على العباد، إنه على كل شيء قدير. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم من المتدبرين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.